بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم في سلسلة صيام المرأة من منظور طبي. في الحلقة الثانية الفيديو الثاني عن الصيام في أثناء الحمل والرضاعة. بصفة عامة يعني ممنوع الصيام في السيدة إذا كان في فقدان سوائل يعرضها الجفاف، سواء بالقيء أو في الجو الحار أو في الرطوبة العالية أو في الحوامل اللي بيتحملوا الصيام بصعوبة، لأن ده بيؤدي إلى تأثير الجنين، زائد الأمراض اللي بتعاني منها الأم إذا كان لا قدر الله عندها ضغط أو سكر أو كلى أو ربو، لأن دي عايزة إن هي تشرب سوائل وتتغذى على مدار اليوم وتاخد أدوية، وبيبقى في خطورة من الصيام. وزائد لو الجنين في حاجة، سواء كانت الدورة الدموية مش واصلة له كويس، المية اللي حواليه قلت، في إعياء للجنين زي ما يبان في الدوبلر أثناء الموجات فوق الصوتية أو رسم القلب. الحمل بيأثر في الجنين إزاي؟ إن إحنا زي ما عرفنا في الفيديو الأولاني، يعني التغيرات اللي هي يعني بتمثل يعني حاجة يعني بنتعلم منها ونقف بنحترم إزاي الجسم بيتكيف للصيام. هي بيحصل عندنا حاجة في الحمل إن تكسر مخازن السكر في الكبد، ومخازن السكريات ما بيبقاش كافي لإمداد الطاقة، وبيبقى فيه احتياج لتكسر الدهون اللي ما بينتجش عنه جلوكوز، بينتج عنه حاجة بنسميها كيتون بودي. دي أجسام يعني الأم ممكن تتحملها، لكن دي بتؤدي إلى حموضة وبتؤدي إلى إعياء للجنين، وممكن الجنين يتأثر بيها تأثر يعني سلبي خطير. وبالتالي احنا ما بننصحش الحوامل في الحالات اللي زي دي بيها الحامل. وبالتالي لو هنعمل مراجعة تاني، فلو عندها أمراض قلب، عندها قيء، عندها إعياء، عندها ضغط واطي، بيجيلها إغماء، بتضطر تاخد أدوية، أو الطبيب نصحها يقول لها يعني إيه اوعي تصومي، أو ما يستحسن ما تصوميش. وبعدين بالنسبة للرضاعة، لازم الأم تتغذى تغذية سليمة فيها كل العناصر، وبيبقى غذاء صحي، وبيبقى فيه كمية بتزيد. لو هي يعني بترضع طفل واحد بتزيد 500 سعر في اليوم حراري، بتزود يعني كمية الغذاء اللي بتديها طاقة، وفي التوأم بتوصل الصيام والرضاعة. فلازم نراعي إننا ما نجهدش الأم، لازم يبقى فيه تغذية جيدة. إن الجنين لو هو سليم ممكن يعني إذا الأم هتراعي التغذية الكويسة وإن ما يبقاش فيها إجهاد، ممكن الرضيع السليم يستحمل. لكن لو مريض لأ، يعني عنده تأخر في نموه، عنده مولود بوزن قليل، ما بيستجيبش للزيادة في الوزن في الرضاعة بوضع طبيعي، كل الحالات اللي زي دي يعني بنقول لا بلاش تصوم. هنا بنلاحظ في حاجة يعني مهمة، ان تركيبة اللبن بيحصل حاجة ان هي بتتغير اثناء الرضاعة، فبتقل البروتينات زي يعني الفيتامين، وبيقل الجلوكوز بتاع اللبن اللي هو اللاكتوز، وبيقل الفوسفورس معادن، فممكن الجنين ما يتحملش هذا الفرق. وبعدين بالنسبة لو هنقرر للسيدة الحامل أو اللي بترضع إن هي تصوم، بيبقى في مجموعة من النصايح بننصحها إن هي تنال قسط من الراحة معظمه بالليل، إن هي تشرب سوائل توزعها برضو على مدار اليوم، إن هي تعجل بالفطار، إن هي ما تملاش بطنها كويس يعني قوي، إن هي كل 3-4 ساعات بتاكل وجبات، إن هي إذا كانت بترضع بتحط طفلها على صدرها كتير،
علشان ده بيؤدي إلى عدم استهلاك الأم، لأن الرضاعة مجهدة. لازم الأم كمان يبقى الغذاء صحي، ما يكونش فيه دهنيات ولا سكريات زيادة عشان ما يحصلش زيادة في الوزن، وبالتالي الأم تستفيد من الرضاعة. ونلتقي وادي المراجع، ونلتقي في يعني فيديو آخر عن سلسلة الحمل، وفي بوستات تفصيلية هتلاقوها موجودة كل أيام من أيام الشهر الفضيل على صفحة العيادة، والفيديوهات موجودة على اليوتيوب عشان تشوفوها بصورة مجمعة. وأنا في انتظار أسئلتكم، سواء كانت ست حامل أو ست بترضع، في الحالات اللي زي ده. إذا كان في حالات عايزة تسألني إمتى تصوم إمتى تفطر، الحالات اللي عندها، فأنا عندي استعداد للتواصل على صفحة العيادة وعلى الخاص حفظا للخصوصية إذا كانت الأسئلة بتاعتها فيها حالة خاصة. وفي انتظار مساهمتكم، وإلى اللقاء في حلقة أخرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.